السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو الفيديو رقم 10 في الالكترومagnétisme dans le vide, l'électricité de SMP3 SMP3. Donc اليوم غادي نديرو واحد الفيديو اللي هو très important اللي هو le théorème d'Ampère واللي كنستخدموه بزاف في ليزيكزارسيس و certains يحطوا لكم exercice في l'examen في le théorème d'Ampère. Donc في la première partie غادي نديرو واحد المقارنة ما بين لا théorème de Gauss اللي شفتوها في l'électricité 1 في l'électrostatique و لا théorème d'Ampère اللي نشوفوها دابا. دونك لا théorème de Gauss علاش كنا كنستخدموها باش نحددو لو champ électrique créé par une distribution de charge. La même chose غنستخدمو لا théorème d'Ampère باش نحددو le champ magnétique. حنا كنا كنخدموها باش نحددو لو champ électrique، دابا غنستخدمو لا théorème d'Ampère باش نحددو لو champ magnétique. دونك لا théorème de Gauss كنا كنستخدموها pour les formes اللي هما symétriques بحال sphère cylindre plan. donc pour les formes اللي هما symétriques. la même chose بالنسبة لا théorème d'Ampère غنستخدموها pour les formes اللي هما symétriques. utiliser donc la théorème d'Ampère théorème de Gauss كتستخدم utiliser des surfaces fermées, c'est-à-dire la surface de Gauss كتكون fermée ميمكنش تكون بلان كتكون fermée, c'est-à-dire بحال sphère une surface fermée, cylindre une surface fermée. بالنسبة لا théorème d'Ampère ما نستخدموش دي surface fermée، نستخدمو des contours fermés. يعني ماشي هنايا دو ديمونسيون اون سيرفاس، نستخدمو كونتور ان سول ديمونسيون. كونتور هو فيرمي اللي هو دائرة، يعني بحال دائرة ماشي ديسك، دائرة. هنا استخدمنا دي سيرفاس فيرمي بحال سفير سيلندر انسي دو سويت. دونك لا فورم ديالنا ديال لا تيوريم دو غوس كانت هي الانتيغرال دوبل ديال او دي اس. L'intégrale double de EDS est égale à Q intérieur sur epsilon 0. بالنسبة la formule ديال يعني la théorème d'Ampère هي l'intégrale simple كيف قلنا contour. l'intégrale simple suivant un contour fermé ou suivant une surface اللي هي fermée. BDL est égal à mu0 fois I. كيف كتلاحظوا أن هاد لي deux équations متشابهين. donc كنحسبوا E. donc عندنا هنا عندنا هنا عندنا بي، هنا عندنا دي اس، هنا عندنا دي ال. دونك هنا عندنا كيو انتيريور، هنا عندنا اي، ستادير عندنا شنو هي الحاجه اللي كتكريا لينا لو شون الكتريك هي لا شارج. وشنو هي الحاجه اللي كتكريا لينا لو شون مانيتيك هو لو كور، هو ان شارج اللي هي اون موفمون. هنا عندنا لو كونستون epsilon 0 اللي تيسكاركتيزي يعني كومون لو ميليو réagit avec le champ électrique. وهنا عندنا مي 0 هي اللي كتكاركتيزي كومون لو ميليو réagit avec le champ magnétique. وهنايا مي 0 c'est-à-dire dans le vide, epsilon 0 c'est-à-dire dans le vide. voilà. donc كيف قلنا أن لا théorème d'Ampère هي l'intégrale simple ديال PDL est égal à mu0 fois I. بحيث أن هاد I شنو هو؟ هاد I هي لي كورون ترافيرسي لا سيرفاس ديليميتي بار لو كونتور. فمثلا عندنا هاد لو كونتور هذا عندنا 5 ديال لي كورون اللي كيدوزو. دونك عندنا I1 I2 I3 I4 I1. كيف كتلاحظوا ان I1 و I2 I3 و I4 هما اللي كيدوزو في لا سيرفاس ديليميتي بار لو كونتور، اما I1 ما كيدوزش في لا سيرفاس ديليميتي بار لو كونتور، دونك ما ندخلوش في لا تيوريم d'Ampère. دونك الانتيغرال سامبل ديال بي دي ال اي ايغال ابسيلون 0. كيف كتلاحظوا ان هنايا عندنا دي كورون اللي هما عندهم دي سونس اوبوزي. شنو هو لو سونس لو سونس اللي ناخدوه بوزيتيف؟ دونك غنستخدمو لو ريغل دو لا مان دروات ولا لو ريغل دو تيربوشون. دونك غادي تدور يدك مع الصبع ديال يدك مع لو كونتور، والصبع الكبير غادي يعني يعطيك لا ديريكسيون ديال لو كورون البوزيتيف. دونك لا ديريكسيون ديال لو كورون بوزيتيف هو اللي طالع الفوق. Donc il y a la direction du courant positif dans l'intégrale de BDL est égale à mu0. donc I1 positif, I2 donc ناقص I2 I3 طالع الفوق donc positif I4 هابط تحت ناقص I4. وكيف كتلاحظوا ان هاد I1 هذا ما دخلناش في لا théorème d'Ampère باسكو هاد I هادي هما لي courants traverser la surface délimitée par le contour.
دونك غنديرو واحد الرابيل تري يعني سامبل. دونك كيفاش كان ابليكيو لا تيوريم دو غوس. دونك مثلا عندنا واحد لا شارج نيجاتيف ناقص لا شارج نيجاتيف، عندها واحد لا شارج كيو. فوالا دونك شنو كنا كنديرو باش نكالكوليو لو شون الكتريك في هاد لو بوين هادي؟ شنو كنا كنديرو؟ كنرسمو واحد لا سيرفاس دو غوس. في هاد لو كان نرسمو واحد لو سفير وكان ابليكي لا تيوريم دو غوس اللي هي الانتيغرال دوبل ديال او دي اس est égal à q intérieur sur epsilon 0. دونك E fois ds كنحيدو لي فيكتور. علاش كنحيدو لي فيكتور؟ باسكو في شاك بوين ديال لا سيرفاس دو غوس عندنا دي اس و او زون باراليل. فهمتوا؟ في شاك بوين ديال لا سيرفاس دو غوس عندنا كيف كتلاحظوا هي او و دي اس زون باراليل توجور. دونك علاه كنحيدو لي فيكتور و كي انتيريور عندنا في هاد لوكا هي كيو سور epsilon 0. دونك لا ميم شوز في شاك بوين ديال لا سيرفاس دو غوس عندنا او اي كونستون. يعني في هاد لو بوين في هاد لو بوين عندنا لو شون الكتريك كيساوي في هاد لو بوين كيساوي في هاد لو بوين كيساوي في هاد لو بوين. دونك او اي يونيفورم. دونك كنخرجو من الانتيغرال كيف قال لي الانتيغرال دوبل ديال دي اس يتيغال كيو سور epsilon 0. دونك الانتيغرال دوبل ديال دي اس لا سيرفاس دون سفير دو رايون ار هي 4 بي ار او كاري. 4 بي ار او كاري هي la surface d'une sphère de rayon R. Donc, إذا atteint le champ électrique chaque point la surface de Gauss est égal à Q sur 4 pi epsilon 0 R au carré. Donc, هنا يعني رسمناها في 2 dimensions. هي راه في الحقيقة كاينة في 3 dimensions. يعني كاينين دو champs électriques comme ça. aussi كاين دي champs électriques جايين عندنا وكاينين دي champs électriques اللي هما هاربين من عندنا. c'est-à-dire تخيل انت في 3 dimensions. Voilà. D'abord, la même chose بالنسبة l'application ديال la théorème d'Ampère. عندنا واحد لو كورون. دونك عندنا واحد الخيط، هذاك الخيط ديال النحاس. دونك يعني داخل في كنديرو اكس سيتادير داخل في لا سيرفاس ديال الطابلو ديالنا. دونك عنده واحد لو كورون اي. دونك السؤال قال لك كالكولي لو شون مانيتيك مثلا في هاد لو بوين هادي. كالكولي لو شون مانيتيك في هاد لو بوين. شنو تدير؟ اول عوض انك كدير السيرفاس دو غوس كدير اون كونتور دو غوس دومبير. كونتور دومبير هنا في هاد لو كان غنخدمو اون كونتور اللي هو سيركولير وكان ابليكي لا تيوريم دومبير اللي هي الانتيغرال ديال بي دي ال ايتيغال ا مي 0 اي. لا ميم شوز بالنسبه لبي دي ال كنحيدو لي فيكتور. علاش؟ باسكو في شاك بوين ديال الكونتور عندنا بي و دي ال زون باراليل في شاك بوين ديال الكونتور. دونك كنحيدو لي فيكتور epsilon 0 اي. دونك عندنا لو كورون اللي هو على الانتيريور ديال الكونتور دومبير هو اي. دونك كنخليو مي 0 اي. دونك في شاك بوين ديال الكونتور اوسي عندنا بي كونستون. دونك كنخرجوه من الانتيغرال وكتبقى لنا بي الانتيغرال ديال دي ال ايتيغال مي 0 اي. دونك الانتيغرال ديال دي ال دونك شنو هو الطول ديال دي ال كامله؟ هو 2 بي ار. هو 2 بي فوا لو رايون ديال هاد السيركل هادي. دونك بي كتساوي 2 بي ار مي 0 اي. دونك لو شون مانيتيك في شاك بوين ايسي شنو كيساوي مي 0 اي سور 2 بي ار. وهادي هو الريزلت اللي لقيناها كنا طبقنا لا لو دو بي سافار. كيف كتلاحظوا اننا لقينا هاد الريزلت تو سامبلومون مخداش الوقت بزاف بحال لوكا ديال لابليكاسيون ديال تيوريم دو بي سافار. هي لوتيليتي ديال التيوريم دومبير. فاش كتكون عندنا اون فورم لي سيميتريك يمكن لينا نابليكو لا تيوريم دومبير ونحددو تو سامبلومون لو شون مانيتيك. وشكرا.